السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال. يا صباح الهنا والسعادة والسكر الزيادة على عيون احلى متابعين في الدنيا كلها. يلا حبايبي عشان نعمل الليمون المخلل الجميل. وطبعا قبل ما نبدأ الفيديو النهاردة لازم نصلي على النبي ونقول ما شاء الله ولا حول ولا قوة الا بالله عشان نستفيد ان شاء الله وناخد ثواب مع بعض. والاول مرة اشوف قناتي تشرفوني وتفرحوني باشتراككم وتعليقاتكم الحلوه، وتسلم ايديكم وعينيكم على كل حاجه حلوه بتعملوها. يلا بقى كده عشان تحسي بقى ان انت كده عملتي بيتك خير لما تعملي شويه الليمون ده، هتفرحي بيهم والله في بيتك كده وتعمري بيتك. وزي ما قلت لكم الليمون ب5 جنيه، ارخص حاجه في السوق دلوقتي. هاتيها بقى كده وهاتي الليمون وخليليه عشان تملي بيتك وتعمري بيتك. وكمان نعمل ليمون المعصفر زي ما انتم شايفين كده. وطبعا الحاجه لما بتبقى رخيصه هاتيها واستغليها لما يبقى يغلى كده الليمون المخلل. وكمان اخضر تطلعيه تستعمليه للسمك والبتنجان والحاجات دي. هاتي الليمون وعينيه في الفريزر، ولما تطلعيه بيبقى متجمد تحطيه بقى في شويه ميه كده بتلاقي الليمونه كانها طازه وجميل. استغلي بقى كده اي حاجه رخيصه في السوق وهاتيها عشان نعمل بيه. اول حاجه حبايبي سلقت طبعا الليمون المعصفر سلقه غير الليمون العادي المخلل العادي. فخلينا بقى كده اول حاجه في الليمون العادي اللي احنا بنسلقه عادي خالص، بتسلقيه 5 دقايق على النار. تحسي كده بقى ان الليمونه بتاعتك اتطبقت، بتشيليه على طول وتكوني حاطه معلقه ملح في ميه السلق عشان تخفف لك المراره شويه، وتغيري عليه يومين تحت الحنفيه. كل ما تدخلي المطبخ افتحي عليه الميه عشان ينزل بقى مرارته، مش عايزين اي مراره خالص له. وبعد كده كنت جايبه كيلو فلفل احمر فرمته في الكبه ولفيته بقى كده بيه اهوت. وجبت بقى شويه فلفل كده هنخللهم برده مع الليمون وعبيتهم في البرطمان زي ما انتم شايفين كده. المحلول الملح بقى بنحط 4 معالق ملح خشن على لتر الميه، ومعلقه سكر عشان برده السكر ماده حافظه بتحفظ لك الليمون لحد اخر واحده. شويه سكر برده زي ما انتم شايفين اهوت. ما تنسوش بقى حبايبي السكر برده ماده حافظه. نقلب بقى السكر مع الملح وتأدى كده المخلل العادي اللي هو الطبيعي بقى كده. اولاد بتاع امهاتنا واجدادنا كانوا زمان بقى كده بيجيبوا الفلفل كده ويدقوه في الهون، وكانوا بيلفوا بيه الليمون وبعد كده بيحطوه في البرطمان وشويه الملح زي ما انتم شايفين كده. واحنا بقى حطينا السكر لان كان زمان ما بيحطوش السكر، لكن احنا حطينا السكر. وهنا بقى كنت بستغاث من حوض الميه زي ما انتم شايفين كده. ده كده حبيبي اسبوعين هتاكلي بقى منه على طول. اما لو انت بقى عايزه تخليه رمضان بتديله بس غلوتين على النار وبتشيليه عشان ما يتطبقش منك. يعني مش عايزين ان هو يستوي قوي على النار عشان يستحمل بقى كده لرمضان. كل سنه وانتم طيبين، ينعاد عليكم الايام بخير. لايكاتكم حبايبي كده عشان الفيديو يترفع وكلنا ان شاء الله نستفاد مع بعض. وزي ما قلت لك الليمون كل شويه يعدوا بقى كده الكيلو ب5 جنيه. العربيه بتلف كل شويه لحد باب البيت. هاتيه بقى كده واعمليه عشان زي ما قلت لك والله هتحسي بقى كده شويه مخلل بس هتحسي ان انت مليتي بيتك خير، واي حاجه في البيت بتبقى خير وبركه. شويه بقى كده زيت على الوش حبايبي، وبعد كده يعني حاجات بسيطه خالص. وهنغطي بقى نجيب اكياس مطبخ ونقطعها كده او تحطيها سليمه زي ما هي عشان بس الهواء، وتغطي بقى كده الليمون بتاعك. وبعد اسبوعين حبايبي الليمون المخلل بتاع رمضان لازم ان انت زي ما قلت لك هم غلوتين بس على النار، مش هياخد معاكي دقيقتين وتشيليه عشان يستحمل معاكي ما يتهرش منك. شايفين حبيبي زي ما قلت لك هتفرحي بقى كده بالليمون الجميل دوت. والله يعني مش عايزه اقول لكم ابني كمان قال يا ماما شكله جميل، وكنا فرحانين بيه اول ما عملته على طول. كده خلاص ده كده اول ليمون. تعالوا بقى عشان نعمل الليمون المعصفر بقى الجميل بالخلطه اللي هي تبقى دايبه دوب كده مع وانت بتاكلي مع الليمون. طبعا سلقته حبيبي باقل من السلق بتاع الليمون العادي، بتسيبيه بس 3 دقايق على النار. وطبعا ممكن تفتحيه وهو ني، وممكن برده زي ما قلت لك تديله بس كده غلوتين على النار وتاخديه برده تغيري له ميته عشان ما يبقاش ممرر معاكي. وباقل سلق من الليمون العادي. جبت برده هنا نص كيلو فلفل احمر لان طبعا انا بس عامله 2 كيلو ليمون معصفر. خدت بقى كده الفلفل الاحمر اهوت برده في الكبه فرمته. ومعايا بقى هنا ايه حبايبي معايا اللي بتجيبي بقى اللي هو العصفر من عند العطار. اول حاجه هنفرم الجزر برده. فرمت كده نص كيلو فلفل احمر وكام جزريه بقى كده. مش بتعملي الجزر قوي عشان تلاقي حاجه تاكليها مع الليمون.
يعني ما تجيش عليه قوي كده وتنعمي الجزر قوي، عشان وانت بتاكلي كده الليمون المعصفر تاكلي بقى من قلبه الفلفل الاحمر دوت وكمان الجزر. يعني مش تنعمي الحاجه قوي عشان تغمسي كده او تاكلي كده مع الليمونه الجميله دي، عشان تستحمل برضو ما تتهريش منك. يبقى انت ما يعني سيبي الجزر كده يا دوبك بس كده تلفيه في الكبه شويه بسيطه خالص، عشان زي ما قلت لك ما يتهريش منك. ومعايا برضو انها ايه حبايبي، معايا في الملح الخشن. يبقى كده عملت ايه، ادي فرمت الجزر وفرمت الفلفل الاحمر، وادي بقى معايا العصفر اهوت. لازم برضو تنقيه، تلاقي فيه حبات عدس من عند العطار وقع، فول، فاصوليا، لوبيا. لازم تنقي اي حاجه برضو تكون طوبه ولا حاجه، يبقى انت برضو مش ضامنين الحاجه. لازم تنقي العصفر كويس عشان يبقى انت حاجتك كده نظيفه ومضمون. طبعا بتجيب من عند العطار ب10 جنيه ب20 جنيه زي ما انت عايزه، حسب الكميه اللي انت هتستعمليها. حطيت بقى هنا ايه يا حبايبي، حطيت العصفر على اللهم صل على سيدنا محمد، على الجزر، على الفلفل، وادي الملح، وكمان حبه البركه عليه اهوت. مش تكتري حبه البركه عشان لونه مش يغمق منه، وطبعا عشان برضو نضمن لونه كده يكون حلو. جبت برضو هنا ب5 جنيه هنا زعفران، عشان لون اللي هو بودرة الزعفران بتدي بقى لون اصفر جميل مع الليمون اللي هو المعصفر ده، كده بتخلي لونه جميل كده. تاكلي بقى منه ان شاء الله على رمضان. طبعا انا مش جايه عليه قوي في السلقه عشان كل حاجه تستحمل معاكي، لكن ممكن تغليه على النار وتيجي عليه قوي الحاجه بتاعتك مش هتستحمل معاكي. ريحته جميله قوي وانا بشمه كده. شايفين بقى العصفر مع الفلفل مع الجزر، حبه البركه مع الملح، وكمان بقى هنا حبايبي هجيب زيت كمان احط عليه زيت، يبقى كده الخلطه بتاعه العصفر وملح وكل حاجه فيه. حط برضو هنا ايه، حطيت هنا معلقتين خل برضو كده عليه. كانوا اجدادنا زمان وامهاتنا كانوا بيخلوا الليمون ايه بميه وملح بس، وكانت بتبقى حاجه عسل. يلا حبيبي عشان كده دي خلطه العصفر اهوت. بتجيبي بقى كده الليمون بتفتحي بقى فيه فتحتين كده زي علامه الزائد كده، مش بتيجي عليه قوي في الفتحه اللي تحت عشان ما يعني فتحه تكون صغيره ما تكونش كبيره. الخلطه جميله، هتاكلي منها بقى من قلب كده الليمونه، تاكلي من الخلطه دي قبل الليمونه كمان. ده كده حبيب الليمون المعصفر اهوت، عشان اللي ما كانش عارفه ده كده الخلطه الجميله اهوت. بنجيب عصفر وجزر وفلفل وملح وتقلبي ده كله كده مع بعض، وحبه البركه ولون بقى الزعفران الاصفر دوت عشان يخلي بقى الليمونه كده معاكي جميل. طبعا بتنقي بقى الليمونه تكون صفرة كده وحلوه، عشان دي الليمونه بتبقى المعصفر بيبقى ليمونه اصفر كده وجميل. شايفين بقى حبيبي عملته مره واحده اهوت. ويلا بقى كده عشان نجيب البرطمان بتاعنا ونرصه فيه رصه بقى حلوه كده، عشان الفتحه بتاعته كده ما توقعش منك الخلطه الجميله دي. تحطي برضو معايا قرنين فلفل كده برضو، يعني التخليل برضو زي ما انتوا شايفين اهو. طبعا تفتحي الفلفل عشان ما يعبيش ميه منك. لو ما فتحتيش الفلفل بتلاقي الفلفل اتملى ميه ومنفوخ كده من جوه. تديله فتحه بسيطه كده بالسكينه عشان الميه اللي تدخل فيه ويطلع برضو تاني كده، يبقى ما ينتفخش معاكي قرن الفلفل. طبعا الحاجات دي كلها بنجيبها قبل ما ابدا تصوير عشان ما ناخدش وقت كتير. بنكون محضرين الحاجات ديت وكمان مفتحين الفلفل وغاسلينه والحاجات دي كلها. هنا بقى نزود بس شويه ميه صغيرين كده، لان طبعا الخلطه فيها كل حاجه، حاطين فيها ملح وحاطين فيها كل حاجه، فاحنا هنزود بس شويه ميه كده صغير. وطبعا الليمون المعصفر مش بنكتر له ميه، لان طبعا هو فيه الفلفل بننزل ميته والجزر الحاجات دي كلها بتسويه من غير ميه خالص، بس بنزود بس شويه ميه صغيره كده. خلاص حبيبي اهوت. على الوش بقى كده شويه زيت على الوش، وطبعا تاكلي الخلطه برضو حطيت خلطه على الوش اهيت عشان تحفظ لك الليمون المعصفر برضو بتاعي. شويه خلطه بقى كده من اللي كنت عاملاهم حطيتها برضو على الوش.
زي ما اقول لكم حبايبي، مش هتخلوا بقى كده الفيديو دوت كده يعدي من غير ما تستفيدوا منه. هاتي ليمون، زي ما قلت لك الليمون ارخص حاجه في السوق، الكيلو ب5 جنيه، مفيش ارخص من كده. انزلي هاتيه واعملي بقى كده زي ما قلت لك، وشكلي بقى كده شويه تشكيلات ليمون عشان رمضان، وكمان الليمون السريع عشان تاكلي منه على طول. وده كان فيديو معاكم النهارده حبايبي، يا رب كده تكونوا استفدتوا منه. وزي ما قلت لكم عملت معاكم قبل كده، وشكرا حبايبي لمشاهدتكم الحلوه على الليمون المخلل. ما تحرمش منكم ابدا يا رب، وكل سنه وانتم طيبين، ينعاد عليكم الايام بخير. وزي ما قلت لك هتحسي بقى كده ان انت مليتي بيتك كله خير بشويه الليمون المخلل دول اللي هم ب20 جنيه. فرعايه الله حبايبي، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته، وكل سنه وانتم طيبين.